مساء الخير عليكم البنات، مرحبا بكم اليوم في قناتي. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نحضر معكم بيتزا تاع المقله، تجي خفيفة وهشيشه بزاف. تبعوا معنا بنات الوصفة والمقادير. شيرات، ما تقولوليش ما زلتوا قاعدين وما درتوش بيتزا تاع المقله. شوفوا شيرات، البيتزا تاع المقله هذه اللي غادي نديرها لكم اليوم، غادي تستغناو على البيتزا اللي ديروها تاع الكوشة، parce que تجي احسن مليار مرة على تاع الكوشة، وتجي كيما تاع برا، تجي خفيفة، تجي هشيشه، تجي ما شاء الله، ويعني تحضروها في وقت قصير. اش غادي نحتاجو في الوصفة؟ اقعدوا معنا تشوفوا المقادير يعني خطوة بخطوة. bon البنات، غادي نحتاجو كاس تاع حليب دافي، مغرف كبيرة تاع خمارة الخبز، غادي نحتاجو مغرف كبيرة تاع السكر، ونحتاجو كاس تاع الفرينة كما راكم تشوفوا فيه، كاس تاع الفرينة. غادي نخلطوا المقادير، شوف كما راكم تلاحظوا. غادي نغطوهم البنات، نغطوهم بكيس بلاستيكي، نخلوهم مده 10 دقائق، نعاودو نولو نكملوا الوصفة تاعنا. شوفوا شيرات، بعد ما فاتت 10 دقائق شوفوا كي ولات لنا. ها هي لا. اش غادي نزيدو نديرو؟ غادي نزيدو نديرو كاس تاع الفرينة، ونديرو 6 مغارف تاع الزيت، نديرو مغرف صغيرة تاع الملح. غادي نخلطوا جميع المكونات كما راكم تشوفوا، نخلطوا مليح مليح. شوفوا غادي نزيد الكاس الثالث حتى تولي عجينه طرية، ونعاودو نتلاقاو معاكم. ها هي البنات، دوك بعد ما لميتها غادي ندلكها غير شوية البنات باش تولي طرية برك، وندخلوها تخمر، نعاودو نردوها في ال récipient تخمر. شوفوا ندلكها مده حوالي 3 دقائق ونرجع لكم. بعد ما دلكتها غادي نخليها، نعاود نردها وين ما كانت في ال récipient تاعها، غادي نغطيها تخمر يعني حتى يتضاعف الحجم تاعها، ونعاود نتلاقى بكم باش نكملوا البيتزا تاعنا. بعد ما خمرت العجينة تاعنا شوفوا كيفاش تضاعف الحجم تاعها البنات. راح نديكازيها هنا، وراح نقسمها البنات الى 4 كريات متساوية كما راكم تشوفوا. هيا البنات كما راكم تشوفوا. راح نخليهم البنات غير شوية يريحوا برك. شوفوا الشيرات بعد ما خبزتها، شوفوا السمك تاعها يكون 1 سنتيمتر كما راكم تلاحظوا. شوفوا البنات غادي نجيب un papier cuisson، شوفوا كي غادي نقطعه كيما هكا. هذه هي البنات. شوفوا الشيرات غادي ندير هكا، غادي نجيب le papier، غادي نحط فيه البيتزا تاعنا. ان شاء الله الصورة تكون واضحة برك. هذه هي، ونعاودو نفوتو مرة بالحلال. هذه هي البنات، ونديروها طيب في المقله. شيرات تشوفوا درتها طيب في المقله كيما راكم تشوفوا بها بهذا ال papier cuisson. يعني البنات ديروا المقله شوية نار متوسطه، خلوها ديروها بها بال papier cuisson، خلوها طيب. كي تشوفوها شوية حمارت غير شوية من تحت نقلبوها، دوك نعاودو نتلاقاو. بعد ما قلبتها شوفوا حمارت غير شوية، دارت فقاعات كيما راكم تلاحظوا. دروك ندير لها la sauce كيما راكم تشوفوا.